بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أصدقائي في حصة أخرى في لا جيستيون دي زابروفيزيونمون اللي غنتعرفوا من خلالها على لي ميثود دابروفيزيونمون. On a 4 méthodes. ملي كنتكلموا على لا جيستيون دو ستوك فغالبا كنحاولوا نجاوبوا على دو كيستيون اساسيين اللي هما لا بروميير كيستيون combien, c'est-à-dire combien on va approvisionner. Et la deuxième question, c'est quand, c'est-à-dire quand on va approvisionner. La première question, combien, la quantité تقدر تكون fixe. Par exemple, واحد الكليون اللي كيكوموندي دائما une unité 200 unités d'un tel produit وتقدر تكون variable. Par exemple, un client qui a commandé parfois 300 unités, parfois 500 unités, parfois 100. Donc la quantité كتكون variable. كذلك بالنسبة للكون فلا date تقدر تكون aussi fixe. مثلا عندنا واحد الزبون اللي كيجي شاك سومين كل اسبوع تقدر تكون لا دات فاريابل. باغ اكزومبل كيجينا ابري 2 سومين، مره اخرى كيجينا ابري 4 سومين، مره ابري 1 سومين. دونك لا دات كتكون فاريابل. فكما كتلاحظوا عندنا هنا في الطابلو سيستيم دو ريابروفيزيونمون. فهنا لا كونتيتي فيكس لا كونتيتي فاريابل. هنا كتكون عندنا لا دات اما فيكس اما فاريابل. دونك غنحاولوا نشوفوا لا بروميير ميثود في الحاله ملي كتكون عندنا لا كونتيتي فيكس اي لا دات فيكس، فهذه كتسمى لابروفيزيونمون اوتوماتيك. تسمى ايضا السيستيم كالوندير. الوغ مثلا عندنا واحد الزبون اللي كيجي باغ اكزومبل شاك سومين كل اسبوع وكياخد واحد الكونتيتي فيكس باغ اكزومبل دو 300 unité d'un tel produit. فكنستعملوا لو سيستيم دو ريابروفيزيونمون سي لابروفيزيونمون اوتوماتيك. او schéma qui représente l'évolution ديال ستوك هنا كتكون عندنا لا كونتيتي هنا لا دات. الوغ فلا كونتيتي كتكون فيكس قلنا 300 unité ولا دات كذلك فيكس. الوغ لا كونتيتي diminue augmente diminue et augmente. وهاد لا ميثود هادي غالبا كنستعملوها لي برودوي ديال لا كلاس سي. فملي كنتكلموا على لا جيستيون دو ستوك فضروري كنتكلموا على لا كلاسيفيكاسيون A B C. دونك كنحاولوا نكلاسيو لي برودوي سولون 3 كاتيجوري. فهادي كنستعملوها لي برودوي ديال لا كلاس سي اللي كتكون عندهم لا دوموند ستابل اي ريغوليير، يعني لا دوموند ديالهم كتكون مستقره ومنتظمه. الوغ اون باس مانتونون ا لا دوزيام ميثود اللي هي ملي كتكون عندنا لا كونتيتي فيكس اي لا دات فاريابل. هادي كتسمى بوين دو كوموند. كونتيتي فيكس باغ اكزومبل عندنا واحد الكليون اللي كيكوموندي دائما واحد لا كونتيتي فيكس دو 500 unité. مي هاد لو كليون هذا بارفوا كيجي ابري 1 سومين اولا ابري 2 سومين اولا ابري 4 سومين. دونك لا دات كتكون فاريابل. هذه كتسمى بوين دو كوموند. غنشوفوا واحد الشيما كي ريبريزونت ليفولوسيون ستوك في هذه الحاله هذه. الوغ هنا لا كونتيتي لا دات قلنا لا كونتيتي الي فيكس 500 unité mais la date il est variable. alors مثلا par exemple après الاسبوع الاول et ensuite la quantité
augmente. Parfois, après 3 semaines. Donc, la consommation après 3 semaines, aussi augmente. Parfois, après 2 semaines. Alors, la date, il est fixe. C'est-à-dire que c'est ma point de commande. Alors, la quantité augmente une fois qu'on a le stock d'alerte. Là, on déclenche la commande. Aussi, la quantité diminue une fois qu'on a le stock d'alerte. On déclenche la commande. C'est-à-dire que c'est le point de commande. Et pour calculer le point de commande, je nous le stock de sécurité plus la demande moyenne par période fois le délai de livraison. Donc يكون عندنا واحد ستوك de sécurité هنا غيكون في هذه الحالة هذه. Donc شنو كيساوي le stock de sécurité plus la demande fois le délai. Il y a de la consommation خلال le délai de livraison. هذه هي بالنسبة le point de commande. Alors ثم كتكون عندنا la méthode الثالثة اللي هي la méthode de recomplètement périodique. في الحالة ملي كتكون عندنا la quantité variable et la date fixe تسمى la méthode de recomplètement périodique. Par exemple, un client qui est commandé parfois 200 unités, parfois 500 unités, parfois 400 unités. Donc, la quantité كتكون variable. Mais la date, il est fixe. كيجينا après مثلا après 2 semaines. هذه كتسمى méthode de recomplètement périodique. نعطيو واحد المثال. Par exemple, عندنا واحد الشخص اللي كل احد عنده واحد السياره كيمشي كيدير لها البلان. باغ اكزومبل البلان ديال هاد السياره هو 20 لتر. الوغ شاك ديمونش كيدير لها البلان. باغ اكزومبل عندنا لا بروميير سيمين فيكون استهلك مثلا 13 لتر. لا دوزيام سيمين يكون استهلك مثلا 8 لتر. لا تروازيام سيمين يكون كونسوما باغ اكزومبل 10 لتر. الوغ ف لا دات كتكون فيكس ابري شاك ديمونش كيمشي كيدير البلان. دونك كتسمى ميثود دو ريكومبليتمون بيريوديك. وهنا كيكون عندنا لو ستوك ديسپونيبل في هذه الحاله هو 7 لتر. هنا لو ستوك ديسپونيبل في هذه الحاله هو 12 لتر. لو ستوك ديسپونيبل هنايا 10 لتر. الوغ ف داك لا كونتيتي اللي غيدير فهي 13 لتر. هذه كتسمى لا ميثود دو ريكومبليتمون بيريوديك. وغالبا كنستعملوها لي برودوي ديال لا كلاس بي اللي كتكون لا دوموند ديالهم دائما ستابل مي ريغوليير. لا دوموند دائما ستابل مي با ريغوليير. ثم اخيرا كتكون عندنا لا كاتريام ميثود في الحاله اللي كتكون عندنا لا كونتيتي فاريابل اي لا دات فاريابل تسمى لا ميثود هيبريد. فهذه كنستعملوا لا بروبابيليتي. الاحتمالات كاين دي سيستيم هما اللي كيحاولوا يحسبوا هاد لي ميثود هادي. فغالبا كنستعملوها لي برودوي ديال لا كلاس A لان لا ديسپونيبيليتي ديالهم ني با توجور بيرمانونت.